حينما أقول الوثائق المتعلقة بالصحراء، ليست الوثائق فقط المراسلات أو الضهائر أو البيعات، هنالك خرائط تبين كيف تطورت الحدود، وهنالك بعض الرسوم للحدود، وهنالك الاتفاقيات، وهنالك الرسائل المتبادلة منذ العصر الوسيط إلى اليوم على قضية الصحراء. قضية الصحراء مغربية من خلال وثائقنا. لست مع استعادة النسخة الأصلية للأرشيف. لماذا؟ لأني أعرف أننا لن نستطيع أن نحافظ على هذا الأرشيف. كيف لا نستطيع أن نحافظ؟ بمعنى أن إمكانياتنا المادية وقدرتنا على حفظ الوثيقة، خاصة الوثيقة التي تدين شخصيات فاعلة أو أبنائهم أو أحفادهم لا يزالون بيننا، من الصعوبة بمكان أن نأتيها إلى الجزائر، لأنها قد تتعرض لا قدر الله إلى التلف، وبالتالي احنا نحتاج إلى نسخة فوتوكوبي. هذه واحدة. ثاني حاجة، وجود هذا الملف في فرنسا وجود ضروري للجزائريين. أنا قد أدفع أموال للسفر إلى إكس أو إلى مراكز الشرطة أو إلى مركز الديوانة في أي منطقة من مناطق فرنسا، وأدفع أموال بدلا من أن أضيع هذه الأرشيف. لكن هذا التاريخ أمة. في الملف الجزائري حبيت نناقش هكذا ولو على السريع، يعني من بين اللي اتصلت بهم جماعة المخابرات، اتصلوا بهم ضباط المخابرات، بين اللي اتصلوا بهم حتى أنا حاول معايا هذا اللي راهم الآن سحبوه، يعني راهم سجنينه، وش يسموه هذا، كان اسمه صلاح الدين سامثينغ. وش يقولوا، وش راهم يقولوا للناس هذه الأسابيع اللي مضت، حوالي 3 شهور 4 شهور. هو هذا الخطاب لم يختفي، لكن خاصة في 3 شهور 4 شهور، وخاصة في 3 أسابيع 4 أسابيع. وش راهم يقولوا للناس اللي قبلوا يدخلوا معهم في أكثر من مكالمة، وكاين اللي راحوا أكثر الآن، كاين اللي راحوا معهم أكثر. يقول لهم اسمعوا، احنا البلاد راهي في خطر، راكم تشوفوا الآن روسيا، راكم تشوفوا الآن روسيا والراهي، والغرب راهو كله ضد روسيا، وإحنا راح نشروها لنا لأن إحنا عندنا علاقات. طبعا هذا الكلام اللي نقول لكم فيه هو المعدل، مش نفس الكلام قيل للأشخاص، دائما عندهم تعديلات في الكلام على حساب كل واحد داير له البروفايلينج نتاعو، كل واحد عارفينه كيفاش يفكر ومن أي المدخل يدخلوا له منه. لكن إجمالا هو هذا الكلام، هو هذا هو الكلام. كلهم شفتوش اليهود، هم اليهود، هم المخزن جاب لنا اليهود على الحدود، وراهم طامعين في البلاد، وراهم حابين يقسموا الجزائر. ما كنتوا تشوفوا في المخابرات المغربيه والذباب تاعها واش راهم يقولوا، ما كنتوا تشوفوا في السوشيال ميديا راهي محمره، راهم يحبوا يكسروا الجزائر، يتكلموا على الصحراء الشرقيه. احنا كي ندافعوا على الصحراء الغربيه راهم باش ما يجوناش الصحراء الشرقيه، تندوف وبشار ما كنتوا تشوفوا في هذه، ودخلوا للناس باسم الوطنيه. طبعا اي واحد يخاف على وطنه، هذه طبيعه الاشياء. لكن اذا ما كنتش عندك حد معين من الفهم ومن معرفة الخبث نتاع هؤلاء الخبثاء ونتاع هؤلاء القتلة، راح يقدروا يتلاعبوا بك. لماذا؟ لأن يمسوك في العاطفة نتاعك، والعاطفة نتاعك ما كانش منا واحد ما يتأثرش من أجل وطنه ومن أجل أرضه، ما كانش منها، ما كانش، اللهم إلا إذا كان خلاص إنسان خاين تماما ما عندوش علاقة بالبلاد إلى آخره. حتى أنا لما جاي خاطبني هذا، لما بعثوا لي هذاك باش يخاطبني أو قبلوا اللي كانوا يبعثوهم لي، يعني أنا من 99 ما توقفوش على إرسال الناس. منين يجوني دايما؟ ما هو الخطاب اللي يجوني؟ والله غير نعرفوك أنت إنسان مخلص ووطني، والجماعة عارفينك باللي أنت صادق في المعارضة تاعك وكذا، لكن راه البلاد في خطر. ماك تشوف في فرنسا، ماك تشوف في المخزن، ماك تشوف في اليهود. هذا الكلام راه قيل لي سنوات.